لا تجذبها. لا تغلط يا سليم. عفوا. بعدين التفتنا. قول له روق يا عبود. يلا سروا. خير يا جماعة، خير شيء. هو هنيك. على الجهة الثانية هيك. ويمكن تارك عندك هو العقود اللي مزورة، ما؟ لا والله استاذ ماشي. ايه بس لترجع الحدود الحجج النظامية. يا اهلين وسهلين، امرني يا بي. عمي ندار كثير. لا قلت انا عمي ورح ندار كده. منيح هيك؟ بس هيك غالي كثير. اللي شو بدي اقول؟ okay خلص هذا. 7 take صوت 20 take 1. محكمة يابي، يعني حتى بيت زهور. يلا لا يابي ما قلت لي، انت قلت لي. يلا يابي عم بقول لك هدول الجوز انا ما برتاح لهم منه، بفقس لنا اياها زواجي. جوازي جوازي. بتعرف عنه شيء؟ 4. ما في غير هيك يابي، واذا كان هيك منكون منصيب. ما في غيري بهالبيت، صفيان رجل كرسي انا. يلا اسف عريس. وانا جاهز، بس بدك تطفي ايدك معي شوي. و5. take صوت 33 take 1. محكمة. شوي سيجارة استاذ بخور. بخورة. بخور بخور، عم بخر المحل. استاذ عبد الهادي عم يحلل له كل شيء. والله بتمني. يلا على دوس بارة. منيح هيك؟ بدي اقول شيء؟ لا.